السلام عليكم. اليوم حندير لكم brocoli sauté مع بعض الخضار واللحم، يجي بنين بزاف، صحي. نتمنى تتابعوا الفيديو الاخير ويعجبكم ان شاء الله. مقلاة فيها كمية شوي مليحة زيت، ديري فيها قطع من البيفتاك تكوني قطعتيه بالطول ولا صغير. يكون من المستحسن البيفتاك تاعك يكون فيه القليل من الشحمه باه ما يجيكش ناشف. الزيت يكون سخون قبل باه لوحي اللحم تاعك، ولما تلوحيه ما تنقصيلوش بزاف باه ما يجيكش يابس. بعد ما يطيب اللحم تاعك ويدي لون محمر خفيف، نحيه من المقلاة. ونفس المقلاة اللي طاب فيها اللحم ديري فيها قطعة مارغرين، حبة فلفل أخضر مقطع، نوعين من البصل، تحبي ديري نوع واحد مقطع ثاني، كمية من البروكولي المفور، كمية من البطاطا المفورة أيضا. تقدري تستعملي أي نوع خضار تحبي انتي. ملاحظة: المقلاة اللي قليتي فيها اللحم إذا كان بقى فيها زيت كمية كبيرة تقدري تنقصي منه شوي. ملح، كركم، كمون، فلفل أبيض، وقليهم مليح. وكي تدي الخضار تقليه مليحة نقلبوا اللحم تاعنا ونزيدوا شوية جلجلانيه. الجلجلانيه اختيارية طبعا. نزيدوا لهم التحميره خفيفة مع بعضهم ونطفيو. ها وجد البروكولي تاعنا، نزيدوا له رشه تاع جلجلانيه من فوق، يجي بنين بزاف. نتمنى تجربوه وشهيه طيبة.